بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا والسابحات والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن
الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قطرة أولئك هم الكفرة الفجرة بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال صيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن
الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسليم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت والقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسرون وللذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون وبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي يخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة أكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وسرابي مبثوثة فلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين
وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها وألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب
بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يراه كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة وليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف الشهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से फजल करम से हमारा कुरान मजीद जो रिकॉर्ड किया गया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कभी बेशुमार फरमाए इसमें कुछ पारे रहते हैं लेकिन यहाँ जो उसके एतबार से ये गोया मुकम्मल कुरान ख़त्म और मुकम्मल होता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उम्मीद है कि इस पे जो दौर है डिजिटल सोशल मीडिया का दौर है इसमें ये हमारा एक हिस्सा होगा। अजर व सवाब के लिहाज से खिदमत कुरान के लिहाज से तो मुख्तसर सी दुआ है असल दुआ है कि थोड़ा सा अलिफ लाम मीम मुस्लिम तक पढ़ कर उसके बाद दुआ करते हैं मुस्लिम तक जीती है। من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. انشاءاللہ حدیث میں آتا ہے کہ جو ختم کرے اور پھر دوبارہ شروع کرے تو اس کو حال مرتحل کہا جائے، یعنی ہمیں فوراً قرآن ختم کریں مکمل تو اس کے بعد فوراً دوسرا شروع کرنا چاہیے اور اس کے بعد دعا کرنی چاہیے. جب بھی تلاوت کریں سپارہ پڑھیں تھوڑا پڑھیں اس کے بعد دعا کریں تو اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں. تو مختصر سی دعا فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. آمین آمین آمین. یا اللہ اس قرآن پاک کو مجھے، اے اللہ مجھے قبر کی وحشت سے مانوس فرما، مانوس پر قرآن عظیم کی برکت کے سبب سے رحم کر اس کو میرا ایمان اور نور اور ہدایت رحمت بنائے. اللہ اس میں جو بھول گیا ہوں، جو بھی حفاظ کرام دنیا میں جہاں بھی بھول گئے ہیں، یا اللہ ان کو قرآن پاک یاد فرما، پکا فرما اور ہمیشہ پڑھنے پڑھانے کے اخلاص کے ساتھ تراویح میں نوافل میں نمازوں میں پڑھنے کے توفیق عطا فرما. جو میں نہیں جانتا تھا یا اللہ اس سے اور تلاوت نصیب فرما دن اور رات کے وقتوں میں، اور اس کو میرے لیے دلیل بنا. اے پالنے والے جہان کے رب اللہ رب العزت، ہمارے لیے اس کو توشہ آخرت بنائے اور قرآن کی خدمت سب کو توفیق نصیب فرمائے. دینی علوم کی پڑھنے کی، پڑھانے کی، اخلاص کے ساتھ سیکھنے سکھانے کی اور ہر شعبے کی اللہ خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما. ہر شعبے میں یا اللہ ہمیں کام کرنے کی ہمت نصیب فرما. ہمارے اسلام کو، عقیدے کو اہل سنت والجماعت کے ساتھ قائم دام رکھ. ہماری نسلوں کے ایمان کی، اسلام کی حفاظت فرما. پاکستان حفاظت فرما. یا اللہ ہم سب کو اپنی محبت نصیب فرما، اپنی محبت کا ذائقہ نصیب فرما. یا اللہ اپنی رضا ہم سب کو نصیب فرما، اپنی اطاعت ہم سب کو نصیب فرما. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ ہر سنت پر مٹنے کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ اپنے ہر حکم کو بجا لانے کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ پاکستان کے دنیا کے مسلمانوں کے حالات درست فرما، معاشی حالات، دینی حالات، یا اللہ ہر قسم کے حالات درست فرما. یا اللہ خلافت راشدہ کا نظام نازل فرما، یا اللہ نافذ فرما دیجیے. یا اللہ خلافت راشدہ قرآن و حدیث والا، اہل سنت والا، دین والا، یا اللہ نظام جو ہے سود سے پاک، ایک پاک معاشرہ، یا اللہ اس کو ہمیں عطا فرما. تو پاکستان بنانے میں ہمارے علماء کرام سب امت نے خدمت کی، رائے گاہ مت جانے دیجیے. یا اللہ ہم یا اللہ مانگ نہیں سکتے، مانگنا کا ہم نہیں، طریقہ نہیں، مانگے آپ اللہ عطا فرمانے والے ہیں. ہم سب کی جھولیوں کو، ہاتھوں کو بھر دیجیے. یا اللہ الفاظ نہیں ہیں، یا اللہ آپ جاننے والے ہیں، علی من بذات الصدور ہیں. یا اللہ سب کی مشکلیں آسان فرما، جن جن کو مشکلیں ہیں یا اللہ سب کی پریشانیاں دور فرما، سب کی پریشانیاں دور فرما. یا اللہ سب کو یا اللہ نیک جوڑے عطا فرما، جو اس میں سے محروم ہیں نیک یا اللہ صالح اولاد جن کو چاہیے اللہ ان کو صالح اولاد عطا فرما دیجیے. یا اللہ
یا اپنا خاص کرم فضل کرم سے فرمائیے، نمازوں کی اہتمام کی سب کو توفیق نصیب فرما، جو کمی بیشی ہوتی ہے نوافل میں تہجد میں سب سے، یا اللہ اس کو پوری کرنے کی توفیق نصیب فرما، اپنی یاد نصیب فرما، یاد کے لیے نمازوں کے لیے اٹھنے کی سب کو توفیق نصیب فرما، اہتمام کے ساتھ اچھی طرح نمازوں کو خشوع کے ساتھ پڑھنے کی توفیق نصیب فرما، تراویح میں قرآن پاک پڑھنے پڑھانے سننے سنانے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرما، یا اللہ کریم، یا اللہ، یا اللہ قرآن پاک کے نظام کو پوری دنیا میں نافذ فرما، اس کی برکت دنیا آخرت میں ہمیں عطا فرما، جتنے بھی ہمارے عزیز و اقارب اساتذہ ہیں، قاری میاں احمد صاحب بہت ہو گئے، ان کی مغفرت فرما، جتنے ہمارے اساتذہ قاری شبیر احمد صاحب زندہ ہیں، ان کی صحت سلامتی عطا فرما، قاری ثناء اللہ صاحب لارہ جی، یا اللہ انہوں نے ہمیں قرآن پڑھایا، قاری مولانا ندیم جعفر صاحب نے قرآن پڑھایا، قاری مولانا مستنصر صاحب، دیگر اساتذہ قاری بدر عالم صاحب، جو بھی ہمارے اساتذہ ہیں جس طرح انہوں نے ہمارے مسجد گھر کی مسجد کے پاس جنہیں اساتذہ نے بچپن میں پڑھایا، ہمارے سب گھر والوں کو پڑھایا، جن جن اساتذہ جو ہمیں انعام آتے ہیں نہیں آتے، یا اللہ آپ سب کو جانتے ہیں، ان کی خدمت کو جانتے ہیں، سب کی خدمت کو قبول فرما، یا اللہ ہمیں قرآن پاک صحیح پڑھنے کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ غلطیاں کوتاہیاں بہت ساری ہیں، اللہ ٹھیک کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ، یا اللہ صحیح ہمیں دوبارہ اور مزید آگے پڑھنے کی توفیق نصیب فرما، صحیح پڑھنے کی اور عمل کرنے کی، ترجمہ تفسیر کو اس میں جو ہم سے غلطی ہوتی ہے اللہ معاف فرما، یا اللہ ہر قسم کی لغزش سے، غلطی سے، کوتاہی سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ ہمارے گھروں کو دین کا گہوارہ بنا، دین کا مرکز بنا، ہماری مساجد کو مدارس بنا، اور یا اللہ دین کا گہوارہ بنا، دین والوں سے جو نفرت کرتے ہیں، جو دین والوں کے دشمن ہیں، ان کو ہدایت نصیب فرما، اگر ہدایت نہیں ہے تو یا اللہ ان کو راستے سے ہٹا، یا اللہ مدارس دینیہ کی حفاظت فرما، مراکز دینیہ جس کے شعبے کے ہیں، جہاد کے ہیں، ختم نبوت کے ہیں، یا اللہ صحابہ کرام کی دفاع کرنے والے ہیں، ان سب کی خصوصی حفاظت فرما، یا اللہ سب کی حفاظت فرما، سب اپنے اخلاص کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، یا اللہ ہم سب کو ان کی توفیق نصیب فرمانے کے لیے دعا کرتے رہیں، ان کے حق میں ہماری دعائیں قبول فرما، جتنے بھی دنیا سے ہمارے اکابرین چلے گئے ہیں، شہید ہو گئے، دنیا سے وفات پا گئے، یا اللہ سب کی کامل مغفرت فرما، ہمارے عزیز و قارب جتنے بھی ہیں، تایا جان ہیں، تائی ہیں، اور جتنے بھی عزیز و قارب ہیں، نصیر بھائی ہیں، مسلم ماموں ہیں، بہت سے یوسف ماموں ہیں، ہم کسی کا نام نہیں، ہمارے جتنے بھی ابا دادا دادی نانا نانی ہیں، اور ایمان کی حالت میں جو بھی مومنین مومنات مسلمین مسلمات چلے گئے ہیں، سب کی یا اللہ کامل مغفرت فرما، اور خصوصاً قرآن پاک کی ہم ختم کرتے ہیں مہینے میں، اس طرح بھی رمضان میں پڑھتے ہیں، یا اللہ اس کو قبول فرما، اور سب سے پہلے حضور پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اس کا ثواب عطا فرما دیجیے، آپ پر نازل ہوا، آپ کی برکت سے پوری امت کو ملا، یا اللہ ہمیں برکت سے عطا فرما، ہمیں ثواب عطا فرما، ہمارے کام یہ کہ اساتذہ ہمارے مشائخین ہیں، یا جتنے بھی بزرگان دین یا کابرین ہیں، ہمارے رشتہ دار ہیں، سب کو اس کا کامل ثواب عطا فرما دیجیے، ہمارے لیے، ہمارے والدین کے لیے، اور عزیز و قارب بہن بھائی سب کے لیے، یا اللہ خصوصی جو ہمارے ساتھ سفر ہیں جتنے بھی ہیں، خصوصاً ہمارے وہ بھائی انجینئر صاحب ہیں، وہ ہمارے یعنی بہت مخلص ہیں، خدمت کرتے ہیں دین کی دنیا کی، یا اللہ خصوصاً ان کے لیے، اور یا اللہ بہترین دعائیں ہیں، یا اللہ ان کو بہترین خیر عطا فرما، یا اللہ وہ فکر رکھتے ہیں، قرآن رکھتے ہیں امت کے لیے، لوگوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے، ان کی اس کو قبول فرما، ان کو بہترین جگہ خیر عطا فرما، ان کے تمام لواحقین جو دنیا سے پہلے ان کے لیے ان کو بھی ثواب عطا فرما، اور یا اللہ جو وہ خدمت کر رہے ہیں ان کو قبول فرما، ان کی مزید اخلاص نصیب فرما، ذکر کے لحاظ سے، ہر لحاظ سے، نوجوان نسل کو بچانے کی فکر میں لگے ہوئے ہیں، ان کو اچھے سے اچھے ہنر سکھاتے ہیں، یا اللہ ان کے اس خدمت کو قبول فرما، ایسے لوگ ہمیں بہت مزید عطا فرما جو پاکستان اسلام، اور یا اللہ نوجوانوں کی فکر کرتے ہیں، ان کے دین کی فکر کرتے ہیں، ان کے دنیا کی فکر کرتے ہیں، ان کو یا اللہ برے کاموں سے بچاتے ہیں، یا اللہ ہم سب کو بھی ایسا جذبہ عطا فرما، یا اللہ
دوسروں پر خرچ کرنے والا بنا۔ یا اللہ ہمیں حلال روزی کے زیادہ سے زیادہ ذرائع عطا فرما، مواقع عطا فرما، ہر کسی کو محتاجی سے بچا۔ یا اللہ ہمیں محتاجی سے بچا۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك، نستغفرك ونتوب اليك، نستغفرك ونتوب اليك، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه اجمعين، آمين آمين برحمتك يا ارحم الراحمين۔